على بركة الله. دابا ندوزو الله عليكم النهاية الثالثة، فوالا اللي هي الليميت ديال الان اكس على اكس كون اكس طونفير بلس لانفيني زيرو. وهنا الله يرضيكم بالنسبة لهاد النهاية غندير فيها جوج ديال التطبيقات، يعني غندير جوج ديال الفيديوهات. الفيديو الاول ان شاء الله يعني غنخدمو عادي، يعني تطبيق مباشر لهاد النهايه، والفيديو ان شاء الله اللي غيجي من وراه غنخدمو بهاد النهايه نيت، ولكن غنديرو شونجمون دو فاريابل، يعني غنبقاو نلقاو شي نهايات اللي فيهم تغيير المتغير وغنرجعو لهاد. مزيان، ها هي الليميت الله يرضي عليكم الاولى، ليميت كون اكس طونفير بلس لانفيني 3 الان اكس زائد 1 على اكس. دونك هي دونك اول حاجه الله يرضيكم نشوفوا واش عندي شكل محدد ولا غير محدد، غير باش تفهموا. اكس غادي بلس لانفيني، نتوما راه درنا الخاصيه الاولى، الالان ديال بلس لانفيني هو بلس لانفيني مضروب في 3 هو بلس لانفيني، زدتي عليه واحد راه هو ماذا، وغتبقى بلس لانفيني. تسيلو كمل، نخدمو بواحد اخر. دونك هنا قلنا شحال غتبقى الفوق بلس لانفيني، ولتحت اكس فين غادي الله يرضيك غادي عاوتاني بلس لانفيني الله يرضيك على بلس لانفيني، ماذا راه الشكل غير محدد. وهنا ديما نعاود نذكركم الله يرضيكم الخاصيه ما تنساوهاش، الليميت ديال الالان ديال اكس راه درناها كون اكس طونفير بلس لانفيني راه هي بلس لام. هذاك الشيء علاش هنا عندي في البلاصه بلس لام، حيت هاد الالان غادي لبلس لام. ملي كنقولوا الشكل غير محدد هذا لا يعني بان النهايه ما كايناش، راه كاينه، ولكن سير دير ان اوتر ميثود كون اكس طونفير شنو بلس لانفيني، وحاول تما يعني تفكك. غندير الان اكس سور اكس متفقين، زائد شنو الله يديرك واحد على اكس، يعني مقام نفس المقام هو اكس. دونك غندير هنا تساوي، دابا سهلت يعني غنطيح ديريكتومون في الخاصيه. الليميت دابا ديال الان اكس على اكس، لاحظ معايا الليميت ديال الان اكس على اكس كون اكس طونفير بلس لانفيني، هذه الله يرضي عليكم راه هي الخاصيه، هي زيرو، ها هي باقا مكتوبه هنا. هو هنا عاوتاني الليميت ديال واحد على اكس كون اكس طونفير بلس لانفيني هي شحال، هي واحد على يعني بلس لانفيني هي شحال غتبقى زيرو. يعني هنا بحال اللي هاد الان اكس على اكس هي زيرو، غتولي 3 في زيرو زائد زيرو، دونك كنتيجه في الاخر غتبقى لي شحال لديكم، غيبقى يعني زيرو تعليل 40. مزيان، دوز معايا الله يرضي عليك النهايه بي ثاني نكتبوها. دونك بالنسبه للنهايه بي عندك الليميت ديال جوج الان اكس زائد 5 على اكس كاري كون اكس طونفير شنو بلس لانفين. ثاني الله يرضي عليكم راه الشكل غير محدد، حيت الالان اكس الفوق راه بلس لانفين وتحت بلس لانفين. دونك الطريقه اللي غندير يعني غنلجا عاوتاني الطريقه ديال التفكيك. غندير ليميت بطبيعه الحال كون اكس طونفير بلس لانفين، غندير جوج الان اكس على اكس كاري زائد ماذا 5 علاش على اكس كاري. مزيان، هنا نقدر نزيد نفكك ليميت كون اكس طونفير شنو بلس لانفيني متفقين. هنا نقدر ندير هي جوج الان اكس على اكس فاش مضروبه الله يرضي لك في واحد على اكس عاد زائد 5 على اكس كاري، وندير تساوي. علاش؟ لان هاد الاكس في هاد الاكس، لاحظ معايا هاد الاكس في الاكس راه هي هاد اكس كاري، غير المقام اكس كاري فككته. دونك النتيجه عاوتاني راه واضحه تنظن. هنا 5 على بلس لانفيني صفر، وهنا واحد على بلس لان زيرو، والان اكس على اكس زيرو في الخاصيه، يعني كنتيجه غتبقى لي شحال زيرو. ولكن التعليل انا غنديرو هنا لديكم، لان متفقين الليميت ديالاش ديال الان ديال اكس سير اكس كون اكس طونفير بلس لانفيني شحال هو ماذا هو زيرو. وما تنساش الليميت ديالاش ديال 5 على اكس كاري كون اكس طونفير بلس لانفيني كتساوي عاوتاني الليميت ديالاش ديال واحد على اكس كون اكس طونفير ماذا بلس لانفيني اللي هي كتساوي شحال زيرو. دونك كنظن يعني النتيجه واضحه. هذه بالنسبه لهذيك النهايه بي. دوز معايا لهذيك النهايه سي، ها هي كما كتلاحظوا. دونك بالنسبه يعني النهايه سي عندنا سيدي الليميت كون اكس طونفير بلس لانفيني، عندي في البسط اكس ناقص واحد في الان اكس لو تو مقسوم على اكس كاري. دونك هنا عاوتاني الفوق راه عندي شكل غير محدد، حيت هذا بلس لانفيني وهذا بلس لانفيني، بلس لانفيني في بلس لانفيني هي ماذا هي بلس لانفيني، واكس كاري تحت بلس لانفيني، يعني الشكل ماذا غير محدد. دونك نقدر عاوتاني نفكك بالجداء. هانتوما غندير اكس طونفير بلس لانفيني، نقدر ندير اكس ناقص واحد على اكس فاش مضروب لا يعطيك في الان اكس على اكس متفقين. غير هاد الاكس كاري فككتها، درت هنا اكس وهنا اكس، دونك غندير تساوي وغنرجع للسطر، يعني نشوف النتيجه اللي عندي كيفاش غنعللها. ليميت الان اكس على اكس هذه بوحدها كون اكس طونفير بلس لانفي كلشي متفق معايا شحال زيرو. وما تنساش اكس ناقص واحد على اكس، ليميت اكس ناقص واحد على اكس
كون اكس تنفير شنو بليس لانفيني هي ماذا؟ هي اكبر اس على اكبر اس. كون اكس تنفير بليس لانفيني ديال اكس على اكس اكبر اس على اكبر اس اللي هي واحد. دونك بحال اللي غتبقى ليا واحد هادي كامله واحد وهادي زيرو، يعني واحد بزيرو هو زيرو. دونك كنظن النتيجه يعني واضحه. دوز معايا الله يرضي عليك يعني النهايه دي، فوالا نشوفوا عاوتاني النهايه دي شنو فيها هنا. دونك النهايه دي جوج اكس ناقص 3 الان اكس زائد واحد، فوالا ليميت جوج اكس ناقص 3 الان اكس زائد شنو واحد. بطبيعة الحال اكس راه طونفير بليس لانفيني، دونك نديرو تساوي نشوف. دونك هاد جوج اكس بوحدها هي بطبيعة الحال بليس لانفيني. الالان ديال بليس لانفيني قلنا في الخاصية الأولى هو بليس لانفيني، مع ديك الموا هي موا لانفيني. ها هو ولا الشكل غير محدد. ملي الشكل غير محدد سير دير التعميل ليميت كون اكس طونفير بليس لانفيني عمل ليا باكس لا يرضي عليك. دير هنا جوج اكس في جوج هي جوج اكس ناقص 3 الان اكس عملتي باكس غادي تقسم عليها بحال ما درنا والو زائد شنو واحد على اكس. فوالا دونك هنا طحتي دابا في الخاصيه. هاد الان اكس على كاين شي وحدين كنجي كنلاحظهم كيجي مثلا حدا هادي كيدير بحال زيرو، واحد لا بليس لان كيدير زيرو، وهادي كيكتب لك هنا بليس لانفيني وكيقول لك صافي راه بليس لانفيني في جوج هي بليس لانفيني. ايه مزيان دير بحال، ولكن ضروري خاصك تزيد تكمل التعليل، تزيد ضروري التعليل الله يرضيك، لان باش توضح لي الخاصيه هاد التعليل اللي درتي غير كافي. خاصك تزيد تكمل الان اكس على اكس كون اكس طونفير بليس لانفيني شحال هي زيرو، هو الليميت ديالها اش لا ديرك هاد واحد على اكس، هاتا واحد على اكس كون اكس طونفير بليس لانفيني شحال هي بحال اللي عندك واحد على بليس لانفيني شحال هي صفر. وما تنساش هاد الاكس اللي على برا الليميت ديالها ديال اكس كون اكس طونفير ثاني بليس لانفيني شحال بليس لانفيني. اذا غتبقى لك غير بليس لانفيني بجوج هي بليس لانفيني. مزيان دوز معايا يعني النهايه او الليميت الله يرضي عليك. نشوفوا عاوتاني النهايه او اشنو عندنا هنا الله يرضيكم. دونك النهايه او عندي الليميت اكس كاري ناقص جوج الان ديال موا اكس، فوالا اكس كاري ناقص فوالا ناقص جوج الان ديال موا اكس كون اكس طونفير شنو موا لانفيني. انا بغيت ننوع معاكم شويه، ماشي ديما اكس غادي بلس لانفيني، يقدر يكون اكس غادي موا لانفيني، ولكن اللي وصل من الان كيديروا لنا ناقص اكس باش يولي موجب. فوالا حيت هنا اكس سالب ما يمكنش نجيو ندير لك هنا الا جيت درت لك بحال هكا الان ديال اكس واكس غادي موا لانفيني تناقض. علاش؟ لان حنا كنقولوا بان اكس اللي وصل من الان موجب، يعني مازال ندير مثلا الان اللي درت الان ديال ناقص اكس ودرت اكس غادي لموا لانفيني منطقيه، حيت اكس غادي العدد سالب وناقص اكس كيولي موجب. دونك هنا ناقص اكس راه موجب. دونك هذه غير عقلوا عليها الله يهديكم، ماشي تشوف وصل من الان ناقص اكس صافي تقول راه غير منطقيه. خاصني نعرف الاكس فين غادي. الا كان الاكس سالب راه الان ديال ناقص اكس راه اكزيست، يعني منطقيه، فوالا يوجد. دونك هنا بحال هذا المثال الله يهديكم، هاد اكس كاري بوحدها موا لانفيني او كاري هي ماذا؟ هي بليس لانفيني. وهنا هاد الالان هانتوما بوحدها الليميت ديال الالان ديال موا اكس كون اكس طونفير شنو موا لانفيني شحال تعطينا. دابا الليميت غير ديال ناقص اكس هذا اللي وصل من الالان كون اكس طونفير موا كلشي غيتفق معايا غيقول لي هو بليس لانفيني، لان الموا مع الموا هي بليس لانفيني. هذا دابا ولا فين غادي بليس لانفيني. حنا تنقول الان ديال بليس لانفيني شحال هذاك هو بليس لانفيني. دونك هذا كامل راه غادي بليس لانفيني، ولكن مع هاد الموا مع هاد ناقص جوج غيولي غادي الموا لانفيني. هذا بليس لانفيني والاخر موا لانفيني بليس لانفيني موا لانفيني، ها هو ولا ماذا شكل غير محدد. دونك ملي ولا عندك الله يرضي عليك الشكل غير محدد سير قلب على شي خاصيه، مثلا حاول مثلا تعمل ليميت كون اكس طونفير يعني موا لانفيني. نقدر انا نعمل باكس، نقدر نعمل باكس كاري اللي بغيتي. مثلا غنعمل باكس نوع شويه غندير اكس عامل غتبقى ليا هنا اكس ناقص ماذا جوج الان موا اكس على اكس. دونك ملي عملت راه تتقسم، راه اكس في اكس اكس كاري والاكس كتمشي مع اكس كترجع يعني للتعبير السابق. دونك ليميت كون اكس طونفير شنو موا لانفيني اكس عامل اكس. شوف فاش غندير هنا غندير جوج الان ديال موا اكس على موا اكس بحال ما درتش والو الله يرضي عليك. لاحظ معايا لان هاد الزائد مع الناقص راه هي هاد الناقص. مزيان غندير هنا تساوي ورجع نحسب كل وحده بوحدها. هذاك الالان ديال موا اكس على موا اكس كون اكس طونفير شنو موا لانفيني. نقدر ندير هو الليميت الان، نقدر ندير واحد الشونجمون دو فاريابل اكس كبيره هي موا اكس. دابا ملي اكس كتمشي لموا لانفيني كلشي غيتفق معايا بان اكس كبيره غتمشي لبليس لانفيني، لان اكس صغيره غادا لموا لانفيني مع هاد الموا غتولي بليس. اذا اكس كبيره غادا لبليس لانفيني. واشنو وضعت انا فين ما تبان ليا هاد الموا اكس غنعوضها باش لا ديريك بكرونت اكس، يعني هنا الان كرونت اكس
وهنا لتحت شنو كرونت اكس. مزيان، عاد ترجعتي للخاصيه هذه. شحال في الخاصيه هي اللي كتبت لكم نيت، يعني الخاصيه نعاود نرجعوا ليها، هي اللي كتبت لكم في الخاصيه، يعني رقم 3 ليميت الان اكس على اكس كون اكس تنفير بلس لانفيني هي زيرو. دونك هذا كامل عليك راه زيرو. هنا اش غتبقى ليا؟ غير هاد الموان انفيني وهادي عاوتاني موان انفيني، بحال لي موان انفيني في موان انفيني هي بليس لام. دونك التعليل هو هذا، ونزيد كذلك ندير التعليل ديال الاكس، اما هاد الاكس ولا هاد الاكس راه بحال اكس تنفير موان انفيني هي موان انفيني. دونك هادشي اللي عندكم الله يعطيكم بالنسبه يعني النهايه الثالثه. عاد غندوزو دابا لتغيير متغير.